صباح الخير يا جماعة، يوم جديد ومغامرة جديدة. المغامرة دي بجد هتبقى فريدة من نوعها، واحد من أجمل الأماكن اللي ما ينفعش تفوتوها لما تكونوا هنا في أبود بالي. كل الناس بجد كل الناس بتروح تستكشف المكان ده وتجرب المغامرة دي بنفسها. المكان ده هو اللي ممكن تتصوروا فيه مع القرود، أو اللي شفتوا فيه صورة القرد المشهورة قوي. في هناك قرود ممكن تلعبوا معاهم، بيسرقوا حاجات من الناس وكده. هنعيش التجربة كلها مع بعض. قلت السكوتر بتاعي هاخده دلوقتي وننطلق على طول على المونكي فورست او غابة القرود او معبد القرود في أبود. يلا بينا يا جماعة. وصلنا يا جماعة المونكي فورست او الغابة بتاعة القرود. ده المكان اللي الناس بتركن فيها الموتوسيكلات بتاعتها. لو انتوا جايين على رجلكم هتنزلوا هنا وتخشوا على طول. احنا هنمشي بقى المكان ده، هنخش كده ونشوف بقى ايه الدنيا. بس اللي انا خدت بالي منه ان كان في قرود اصلا، او اهو من قبل ما نخش والله العظيم في قرد قاعد هناك اهو ومستني ايه يعني يقلب حد. الفكرة بقى ان هم بيسرقوا كاميرات، بيسرقوا اكل، بيسرقوا كل حاجة. فانا هخلي بالي جدا وانا بصور، ربنا يستر. فهنشوف. جبنا يا جماعه التيكت بتاعتنا، ثمنها حوالي 5.4 دولار او حوالي 180 جنيه تقريبا. قرود بقى في كل حته، انا حرفيا خايف ياخد مني التليفون او حاجه. ربنا يستر. زي ما انتم شايفين يا جماعه في قرود كتير جدا في كل حته. المفروض الدخول من هنا. يلا بينا نخش بقى نستكشف المكان. المدخل يا جماعه. تخش من هنا زي ما انتم شايفين في قرود حتى فوق. في هنا الاف القرود يا جماعه. انتوا مش فاهمين كميه القرود اللي موجوده هنا. نخش دلوقتي نشوف كده اللي جوه. ربنا يستر. سبت الموبايل بايديا وبسناني، جهز رجلي للرفس. دي يا جماعه بقى تعليمات السلامه علشان محدش يحصل له حاجه وهو هنا. اول حاجه ما تبصش للمونكي او القرد في عينيه، ما تلمسوش، ما يبقاش معاك سناكس او اي حاجه بره الشنطه بتاعتك. واخر حاجه هنا هي ان انت ما يبقاش معاك اي بلاستيك باج ولا اي بيبر باج، عشان هينتشها منك على طول. بيسرق اي حاجه، فخلوا بالكم جدا من حاجاتكم. انا قلعت النضاره حتى حطيتها في الشنطه علشان بيسرقوها برضه. فربنا يستر بقى على الكاميرا وعلى الموبايل. من هنا بقى يا جماعه تقدروا تاخدوا سيلفي مع القرد اللي هناك ده. دي السيلفي المشهوره بتاعه القرود. تقدروا تدفعوا هنا حوالي 3 دولار تقريبا وتاخدوا السيلفي دي. ده يا جماعه بقى بيبقى المنظر علشان الراجل ياخد الصوره. بصوا هيعمل ايه. الفشار هيحط الدوره ورا هنا بالظبط، وبيقعد يدوس بقى على الكاميرا عشان ياخد الصور كلها. فكره حلوه جدا الصراحه، يعني فعلا عجبتني قوي. ولا اكسبيرينس بجد يا جماعه مميزه. فعلا لازم تعملوها لما تيجوا هنا. الغابة بتاعت القرود اللي احنا فيها دلوقتي دي يملكها عيلة أو قرية اسمها بادانج تيجال. وأصلا حتى المقابر بتاعت القرية والعيلة دي موجودة جوه المونكي فورست أو موجودة جوه غابة القرود هنا. في معبد كمان خاص بيهم هنا، علشان فيها معبد وفيها كمان المقابر بتاعتهم هنا، فهي تعتبر مكان مقدس جدا بالنسبة لهم. في 3 معابد أساسية موجودين في الغابة دي، والمعابد دي المفروض إن هي عمرها من القرن ال14. بصوا يا جماعه كميه القرود. بصوا بجد كميه القرود. في كام قرد هنا؟ يعني مش اقل من 30-40 قرد. كلهم قاعدين بيجروا، والراجل اللي فوق ده قاعد بيرمي لهم موز.
لا كانت تجربة مختلفة الصراحة يا جماعة. كان عليا مش عارف يعني، هو لعب شوية في التعويرة بتاعتي، لعب في دماغي، اتشقلب عليا يعني زي ما انتوا شفتوا في الفيديو كده. لا الموضوع فعلا كان رهيب، بس لا كان حلو قوي الصراحة. يعني انصحكم جدا جدا يا جماعة، مش هيفرق خالص ال$3 دول معاكم في اي حاجة، بس ذكرى حلوة جدا، صور تحفة، هم بروفيشنال جدا في اتخاذ الصور هنا. هتلاقوهم كده كده حوالين المكان اللي هنا كله. يعني بصوا زي ما احنا شايفين كده، في ناس هناك بتاخد الصورة، في ناس ورا، ناس قدام، حوالين الغابة كلها، لو في ناس بتعمل الصورة دي 100% خدوها، تحفة، تجربة رهيبة. وصلنا يا جماعه واحد من المعابد اللي موجوده هنا، زي ما قلت لكم هم 3 معابد بالظبط. ده المنظر يا جماعه بتاع المعبد الاساسي اللي موجود هنا. للاسف قافلين المعبد، دخول ممنوع للاسف. يعني كان نفسي اخش اتفرج جوه واشوف الدنيا كده كلها عامله ازاي. يعني الناس بتنظفه، ولكن القرود بس هي اللي مسموح لها ان هي تخش جوه، بني ادمين لا. فهنتفرج عليه بس من بره المره دي، يمكن نخش ونيجي هنا تاني في يوم من الايام. المعبد اللي ورانا ده او المعبد الاساسي هو معبد هندوسي مكرس بالنسبه لهم لعباده الهه عندهم اسمها الالهه شيفا. طبعا لو انتوا رحتوا الهند او رحتوا اي بلد فيها الديانه الهندوسيه دي، تبقوا عارفين ان الاله شيفا بالنسبه لهم ده من الالهه الاساسيه اللي عندهم، لان هم عندهم كام حد من الالهه بتاعتهم كده كانهم ايه اساسيين، او هم دول المين جادز يعني. فشيفا واحد منهم، والمفروض بقى ان هم مكرسين هذا المعبد لعباده هذا الاله. طبعا كلامي على المعبد ده او اي ثقافه اخرى مجرد بس التوضيح الناس دي بتعمل ايه او ايه المكان ده اساسا. بس الفصيله الوحيده تقريبا اللي موجوده في الغابه بتاعه القرود دي هي الفصيله اللي انتوا شايفينها قدامكم دي، والفصيله دي بتتميز عامه ان ديلها بيبقى طويل شويه. ده واحد من الاماكن بقى اللي موجوده حوالين الغابه دي، سايبين اكل موجود هنا للقرود وهم بيجوا ياكلوا من هنا. بس اهم حاجه ان احنا ما ناخدش من الاكل ده ونروح بقى نحدفه احنا للقرود، علشان هم كاتبين تحذيرات ان احنا ما نعملش كده، علشان اصلا ممكن نضر نفسنا، القرد يهاجمنا او اي حاجه. هو بس نتفرج عليه وهو هنا كده، نتصور معاه او نصوره بس زي الفل. اللي هناك ده برضو زي ما كان كده بيسيبوا فيه اكل للقرود عامه على طول. هنا القرود قاعدين مع بعض في اجتماع، بيناقشوا بقى هيزعروا البني ادمين ازاي، وهنهاجمهم من انهي حته، وهنعمل فيهم ايه لما يخشوا ويعدوا من هنا. يعني مجرد اجتماع صغير كده عليه ازاي هيزعروا البني ادمين. كنت بقول لكم يا جماعه في اول الفيديو ان المقابر بتاعه العائله المالكه اصلا موجوده هنا، ودي المقابر بتاعتهم فعلا موجوده جوه الغابه. يا جماعه بتكلم مع احدى الحراس بتوع المعبد التاني اللي قدامنا ده. المعبد ده يا جماعه معبد حرق زي المعابد اللي موجوده في نيبال والمعابد اللي موجوده في الهند، بس الفرق هنا ان هم مش بيحرقوا كل يوم. الفرق هنا ان المعبد ده بيحرقوا فيه كل 5 سنين، بيعملوا عمليه حرق جماعيه كبيره جدا. اتضح كمان، فاكرين يا جماعه المكان اللي احنا كنا واقفين عنده بتاع المقابر اللي هناك ده؟ المكان بتاع المقابر ده المفروض ان هم بيحفروه كله، يطلعوا كل اللي تحت ويرموا الجثث كلها بتاعه كل الناس ويحرقوها كلها مع بعض. طقوس وعادات غريبه جدا، بس دي اول مره بالنسبه لي اشوف كميه الحرق الغريبه دي، او اشوف حاجه مختلفه عن الحرق اليومي اللي شفناه في نيبال واللي شفناه في الهند، ولكن ده حرق جماعي بيحصل كل 5 سنين. هو ده بقى المعبد بتاع القرية اللي قلت لكم عليه. طلع ان المعبد بتاع القرية ده اصلا معبد هندوسي للحرق. وصلنا يا جماعة للطريق لاخر تمبل موجودة هنا، وهي اسمها هولي سبرينج تمبل او معبد هولي سبرينج. يعني خلينا ننطلق بقى، ده الطريق اللي تحت. في قرد واقف لي في النص الصراحه، خايف انزل عشان انا لوحدي وقرد تاني وراه، فخايف يهاجموني، فاستنى لحد ما يطلعوا وبعد كده هنزل انا بعديها بقى بالراحه لوحدي خالص. يلا يا عم القرد اطلع، انا خايف يخطف الكاميرا والله. وصلنا يا جماعه المعبد الثالث، هو اللي ورانا ده. ما طلعش السكه اللي قلنا عليها في الاول، السكه دي لسه هنستكشفها. بس ببص هنا كده الناحيه الثانيه لقيت المعبد الثالث ده. المعبد ده بالنسبه لهم مخصص لعباده الاله جنجا، وده اللي ليه اسم كمان نهر في الهند.
نهر جنجا المعروف جدا اللي اصلا بيحرقوا فيه الموتى في الهند، عشان يعني بالنسبه لهم ده نهر مقدس. مفيش ولا معبد من دول ينفع نخشهم من جوه، بس انا قلت لكم القصص بتاعه ال3 معابد دول وفرجتكم على شويه منهم. اظن ان دي هي الهولي سبرينج او البركه المقدسه بتاعه المعبد ده، لان على طول بتبقى حاجه بالشكل ده، وبيكون جواها معظم الوقت السمك اللي هو الملون اللي لونه برتقاني ده. ودي يا جماعة كانت نهاية المغامرة بتاعتنا في الغابة بتاعت القرود اللي موجودة هنا في أبود بالي. من أحلى الأماكن الصراحة اللي زرتها في بالي لحد دلوقتي، ممتعة جدا، حاجات كتيرة قوي ممكن تعملوها جوه. ممكن تزوروا معابد هنا، تلعبوا مع قرود، تاخدوا معاهم صور، تتصوروا معاهم، حاجات كتيرة قوي بجد ممكن تعملوها هنا. اوعوا تفوتوا ان انتوا ما تجوش المكان ده لما تكونوا في بالي، وما تنسوش تعملوا سبسكرايب عشان تتفرجوا على فيديوهات آسيا اللي فاتت والفيديوهات اللي جاية. وقبل ما تخرجوا في الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وتكتبوا لنا كده كلمة تشجيعية في الكومنتات. اشوفكم في فيديو جديد قريب جدا، ودمتم مسافرين.